البطاطا بالسكينة. يا انا عن جد ما بعرف اقشر بالسكينة والله. بروح ما هذا بيعذبني وقت اعمل. ليش بدي اعذبك؟ كيف؟ ليش بدي اعذبك؟ ها شوفي يجي سريع سريع. ايه شو تعودتي انت كمان تتعودي. ليش اخترعوا قشار بطاطا يعني؟ بس أمينة تيجي تروح لنص البطاطا. لا أنا ما بحب أقشر بالسكينة والله، ما بقدر. خلص أنا بكدس بسرعة بالسكينة. ايه وبتروح نص البطاطا بالسكينة كمان. مرة برمضان تقشريني ماني منتبهت، ماني منتبهت لها. لا مين قشري البطاطا، ما شفت الا مين رايحة بنص البطاطا. قلت لك شو عملتي؟ اعطيني اعطيني. قال مدام انا ما يعرف يقشر دياي. قلت لها طيب خبريني. يا الله بوقتها شو ضحكنا. من يوم قلت لها بطاطا ما تقربي عليها. خلينا غسلي لي اياهم بالله، خلينا اطلع اول وجبة. كمان حط، انا شغلت القلاية مشان الاولاد ياكلوا. البطاطا ما كثير توفقنا فيها بس انه okay. انتو شو طابخين خبرونا شو؟ وانا تعبت على اخر لحظة بدي اغير رايي ما أكلت. على اخر لحظة كنت بدي اغير رايي و كان بدي اعمل كبه لبنيه لانه عندي كبه وهيك، بعدين قلت خلص طلعت الفروج طلعته. يعمل بما انه اكلت انا وريتشو كمان، فقلت خلص ماما وبابا كمان فطروا الصبح بكير، بتعرفوا بابا وماما بفيقوا بكير، وماما اخذت قيلولة الظهر هلا، هي بس عم تسهر امبارح سهرت معنا، فشو اسمه بلش وجع راسها، قلت لها خلص رح طفي ال TV ونطلع. قام شو اسمه قالت لا لا يكفي بس هالحلقة، ضلينا شي للساعة 3، بعدين قمنا نمنا. أنا كل بالي نامت، ما نامت، ما نامت. وقت أنا جيت قاعدة أشوف TV. والصبح لما فقت على الأولاد لقيتها فايقة، قلت لها شو عم تعمل؟ قال والله ما جاني نوم وبلش حرك علي راسي وما قدرت أنام. قلت لها لك شلون هيك فوتي نامي؟ قال لا يلا هلا بس أشرب قهوة بفوت أنام. قلت له طيب ماشي. أنا هون شو عملت؟ الأولاد اليوم راحوا بكير، اجوا باص ستة وثلث، 26 دقيقة كان هون. فقلت لها خلص بما انك فايقة وفايقة رح لبس مريم وجهزها، بس انه بس يجي الباص بس سلميها. قال ايه والله فعلا لبست ميرا وجهزتها، ما في 6:45 اعطيتها اياها، قلت لها طالعة 7:10 كان هون باص ميرو. حسيت عليه ما طلعت فيه دغري انا، قالت لي بس بايدي، بس انا ميتة النعس ما نمت كمان دغري، فكرمال هيك. هاتي حبيبي هاتي القطة والمفرمة. لما كان عندنا الخرفان كنا نعطيهم هدول. تذكري يا حياتي؟ الحين ما عندنا. ايه ما عندنا الحمد لله، ولا بدي اجي. سند وبابا كديتهم. سند لبابا خليهم مو جننيني سند وبابا. هاتي. ترى سند ليه؟ انا لبست وجهزت حالي من امتى؟ مشان شو؟ ريتشا ما لي تاخرنا بسببك، طلع عندي شو، بس بدي احط شوية blush على الخدود والحمرة بس. هو حضر جنابه لسه عم يعمل شعراته يقبرني. شايفين احلى شي واحد يجهز حاله على رواق، ما في حدا ينق فوق راسه. هي شوية blush، نحط شوية highlighter، هيك بنكون خلصنا. بدك اعمل لك قهوة على الطريق؟ ما عم يسمعني. Highlighter. يلا يلا. شو بك؟ ماشي عم صور انت. واحد يعني واحد ما بنظف لا يعني؟ نظف انت. يا علينا. يا طيب okay بدنا بدك اعمل لك قهوة؟ اللي بتحبي. من اي وحدة، غالية ولا الثانية؟ اللي بتحبي. يا عمي انت بدك تشربها مو انا. هلا بس اعمل له انا اللي بحبها. ليش عملتيها؟ ليش ما عملتيها هديك؟ نازل اعمل له قهوة، اخذها معنا على الطريق. بلا ما احط شو اسمه. على فكرة هذا الكف لقيت لكم منه، هلا ما بعرف اذا نفس ال quality ولا، بس لقيت منه بالشي ان بيجوا كفين كمان. بصراحة للفروة كتير كتير، يعني ما بيحرق الايد والله، كتير حبيتهم. رح اوصي منهم بشوفهم اذا مناح مشان احط كفين مو كف، لانه بس عم بشتغل عم حط يعني بس بهاي الايد، عرفت شلون؟ فبجيب منهم. هاتوا نحط، شوفوا اكثر شيء. لا هلا هاد ما ضل عندي منه كتير، لازم انزل جيب منه. شوفوا وقع وما انكسر. هاي منا جايبه الي ولا ريتشو. شوفوا بصراحة ريحتهم كتير كتير حلوة. وعندي السي كمان. يلا هذا رهيب. في عندي Black Open كمان بحبه كتير. بساوي كتير على عطورات على فكرة، بحط عطورات بس انه ما بكتر كتير اذا كنت طالعة برا البيت. برزاتشي كمان ريحته بتشل. هلا هاد، شو اسمه، كان جاي لماما هدية يعني، فانا قضيت عليه، بس ريحته كتير حلوة بجنن والله. جاها من رفيقتها، اجت من سويدس على سوريا، عطيها كتير حلوة، وانا عطيتها كمان برفانات من عندي. هدول من جيهانو حبيبة قلبي والله اشتقت لها كتير. شوفوا شوفوا جيهان كتير بتحب على فكرة هدول رواح والله، انا عطوته هدية منه. كتير حلوين. شوفي كمان عندي وين في هذا جبناه من شو اسمه، هذا كالونيا، جبناه من القرية العالمية على فكرة، ريحته كمان كتير حلوة. وين في رواح هون؟ نعم الدنيا ليش هيك المناظر؟ هلا هو نظارات ما عاد يستاهل انه الواحد يلبس، ما بدي لا. وين؟ في هون فكرة عندي برفانات ما فتحتهم كمان والله، هي كلها بدها تظبيط من اول وجديد، ماني ظبطتها من كم يوم بس بدها تظبيط تكشف. هاي اللي جاب لي اياها ريتشو كتير حلوة كمان، ريحتها كتير قريبة على الجود جير، كتير كتير مو شوي. رح احط منها، انا مو مثل ريتشو تسبح بالعطر. خليه يسمع. For me, for me. Okay شو بتسموها انتوا عندكم؟ okay wait wait wait، خدي وحدة، لا وحدة، لا Me, ماما، أنا. خدي وحدة نعطي احمد وايهم. انت بدك تعطيهم؟ Okay طيب اعطيني انا. ما بدها تعطيني حتى لالي. قولني انا يا خيو يا خيو حنوني بدها تعطي لاخواتها انا. Okay تفضلي اطلعي لعندهم يلا. تعطي اخواتها. يوبشني حنوني يوبشني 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 يوبشني. وينهم؟ وينهم؟ احمد؟ هنا. ايهومة؟ ايه وينهم؟ احمد دخل يتحمم بس. Okay okay okay، ليش ما كان عم يطلع صوتك ايهم؟ ماما ليش ما تسمعني؟ يلا خلص اطلع من الحمام مشان تعطيك اختك شو اسمه شتي متي. طيب اعطيني الي انا ميرو، اعطيني الي انا ميرو. ماما انا مين قال؟ انا بدي وحده. هاي؟ ايه هاي اعطيني. شكرا. بابا؟ لا بابا ما بده، تعي تعي. بس انا، بس انا وانتي واحمد وايهم وبيبي سند، بس سنودة نايم هلا يا ماما. نعم. طيب تعي انتي ما بدك تاكلي؟ هاتي هاتي تبعت احمد، تبعت احمد لانه هو بالحمام، هاي احط له اياها هون. هنا. هاي لاحمد اتركيها هون. اعطيها لا تا ما خلص ماما تا تاخذ لعنده. يلا بعرف احمد عم يتحمم. هاي لاحمد ماما، خذ هاي لاحمد كمان. انا باخذ وحده ثانيه كلهم ها. Okay اعطيني اياها. ها ماما ما قلت لك انه ابرد شيء وسخنه بتكون نار هلا بهالوقت. ماما لك بدها تحمام. ما سخنه كثير.